السلام عليكم. اليوم نبي نهجن عطر. حكينا المرة اللي فاتت عليه فكرة انك كيف تهجن عطر معين، اللي هو تعدل في مكوناته او تبي تضيف لنوتة جديدة او نوتة تحبها انت، او عطر ما يثبتش كويس نزيده من ثباته، او عطر جديات يحتاج تعديل معين لانه هو ريحة مش متقبلة واجد عند الناس. لكن اليوم نبي نهجن عطر محبوب الملايين وكلهم يستخدموا فيه، وجاء فترة طويلة بكي للآن عليه سحب كبير، والعطر الأصلي متاعه غالي بكي الحق قريب 3500، وفي الإصدار القوي منه تقريبا 4000 كسر. عطر Maison Francis Kurkdjian اللي هو Baccarat Rouge. Baccarat Rouge العطر هذا بعد ينضاف له عود نقي، عود خالص، يقع جريمة. انت وهو اصلا خيله عطر عنبري، اصلا من عطور العنبرية والفانيلا، تضيف له عود حيكون حاجة قنبلة في روحان، وحاجة يعني تكون جريمة جديدة، يكون اطراءات مليان اطراءات، وين ما تمشي يقعد ملفت اكثر وجذاب. بك انصحكم تجربوا. سلام.